السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي، إن شاء الله تكونوا بخير. البارح في الليل إخوتي ولدت لنا المعزة هذه، اللهم بارك سخر للجميع. أي جابت زوج جديان، هذا ذكر وها ورائه الأنثى. حزناها على باقي الماعز، تخاف من الغيرة ولا الفضول ولا اللاعب، يقدروا كش ما يقيسوا الجديان ولا يجرحوهم ولا يكسروهم ولا أي حاجة، خاصة هذو الماعز الحجازي. شوفوا وذنهم الله يبارك فيها جايين طوال حتى الأرض، يسمى سهلة باه يعفسوهم. هاو الذراع تاعها معمر، الباء هو الحليب الأول اللي يزيد عند الولادة. الباء هذا يسمى هو اللي يرفع المناعة تاع الجذيان. هذاك الحبل السري هو عافس عليه، ما نقدروش نحيوه له، اخواتي. نديرو الفشفشه الزرقاء باه نديزانفيكتيو. ها هي للحبل السري، هاي بخاخ جلدي هذا اخواتي نطوايو به الحبل السري، نفشفشو باه ما يعقبولوش من الارض جراثيم ولا كش ما تكون infection ولا حاجه. هذا وذكر اللهم بارك وسخر. هاي امهم وهذه هاي الانثى، هاي صغير. شوفوا ودنيها الله يبارك اخواتي. هذا الماعز الحجازي، كاين الحجازي وكاين السوري ولا الشامي، تلقى وذنيهم طوال. هاي الام شوفوا وذنيها قد ما، ومنين يكونوا وذنيهم اطول والعرض تاعهم اكثر منين يزيد البهات تاعهم. هاي نعطت الجذيه من هي هذيك اللي فيهم في l'arrière، وذاك تاع البخاخه الزرقاء هذيك، يقيسوا رباح. الانثى هي ضعيفه شويه مقارنه مع الذكر. هي حتى اليوم بها قدرت توقف. هو البارح في الليل déjà بدا يوقف، ما كانوش قادرين به يرضعوا. قدامناهم احنا الذراع تاع امهم وعصرنا لهم شويه باه يذوقوا البا هذاك الاول، يعطيهم قوه ومناعه، والحمد لله يا رب. ربي ان شاء الله يسترهم ويكبرهم ويحفظهم ان شاء الله. هاي ناضت الانثى، هاي مازالت l'équilibre مش قادرة تحكمو مليح. دوك ان شاء الله يومين 3 ايام ان شاء الله يولي يصوتي ويلعب ويولي كلش normal. حتى دوك في رضاعة مازلت نعاونهم نقدمهم للثدي تاع امهم، ترى مازالوا ضعاف شوية، يعيا و même هي تحرك الذراع تاعها كان منفوخ بالحليب ويوجعها شوية، والحمد لله يا رب. ربي يحفظهم إن شاء الله. اللهم بارك وسخر للجميع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.